اليورانيوم بجميع صوره هو عبارة عن ذرة نواتها فيها 92 بروتون الممثلين هنا باللون الأزرق، وكل 1000 ذرة يورانيوم موجودة في الطبيعة بيكون فيهم 7 فقط زي النموذج ده. عدد النيوترونات الخضراء دي فيه 143، ولأن مجموع 92 زائد 143 يساوي 235، فالسبعة في ال1000 دول بيتقال عليهم يورانيوم 235، وباقي 993 ذرة يورانيوم من كل 1000 بيكون فيهم الثلاث نيترونات الزيادة دول، يعني إجمالا 146 نيترون أخضر زائد 92 بروتون أزرق يساوي 238. عرفت بقى إيه الفرق بين اليورانيوم 238 واليورانيوم 235؟ أهو الثلاث نيترونات الزيادة دول اللي مش باينين من غير ما أشاور عليهم هم اللي بيوزنوا استقرار ذرة اليورانيوم 238 دي، وغيابهم في ذرة اليورانيوم 235 دي بيخليها أكثر قابلية للانهيار، اللي لما بيحصل بيطلق الطاقة النووية الرهيبة اللي كانت ماسكة مكونات النواة ببعضها. وبما إن نسبة اليورانيوم 235 الهش ده بتكون يدوب 7 في ال1000 فقط، يبقى بالتالي خام اليورانيوم الطبيعي بيكون مستقر ومتزن بشكل عام، لأن أغلبيته العظمى بتكون 238. يسكت بقى الإنسان وينعم بسلام وجمال الطبيعة وما يلعبش في موازين استقرارها. ودي تيجي من هنا بقى جت فكرة إننا لو قدرنا نفصل السبع ذرات يورانيوم 235 دول ونجمع منهم كميات أكبر من نسبة تواجدهم في الطبيعة، هنحصل على مادة جهنمية تقدر تطلع كميات مهولة من الطاقة في وقت قصير جدا. إزاي بقى بتتم العملية دي؟ خام اليورانيوم الطبيعي بيكون عبارة عن مجموعة مركبات بيرتبط فيها اليورانيوم بالأكسجين بالأشكال دي، وعلشان يتم استخراج معدن اليورانيوم الممثل بالكور الخضراء دي وفصله عن الأكسجين الممثل بالكور الحمراء دي، بنعمل شوية التفاعلات الكيميائية البسيطة دي اللي بتستبدل الأكسجين الأحمر ده بالفلور البرتقالي ده، وتدينا غاز سداسي فلوريد اليورانيوم. أيوة، لازم الأول نحول اليورانيوم من مادة صلبة للحالة الغازية، وحتى هذه المرحلة كل 1000 جزيء من ده بيكون فيهم 7 فقط اللي ذرة اليورانيوم اللي فيهم دي 235، ومعظم الغاز بيظل يورانيوم 238 بنفس التوزيع الطبيعي، لأننا كل اللي عملناه هو إننا غيرنا صورة خام اليورانيوم بس من غير ما نفرز ذراته. وهنا بقى يجي دور جهاز الطرد المركزي ده